even if you are going home, we need the consulate to resign. بالرغم من الشهادات اللي كانت موجهة ضده إله شخصياً، امتعض القنصل من اعتصام العاملات قدام القنصلية. هيك أنا بتكافى إنه يجوا لعندي على بيتي، على قنصليتي. قنصليته هو مش قنصليتهم. المطالب اللي عم ترفعها العاملات ما بتقتصر على تسفيرهم وبس، بل بتطالب بالمحاسبة على الممارسات التعسفية من قبل القنصلية، من عدم التجاوب وسوء المعاملة والعنصرية، وبوقف استقدام العاملات من كينيا تحت غطاء القنصلية. ومع هيك استغرب القنصل وجود عاملات ما بدهم يسافروا بالمظاهرة. You don't want to travel. You are not traveling. Yes, but I bring water, I bring food, but I want You don't want to travel. ولجأ لنظرية المؤامرة. وليش هي عم تنزل على الشارع تقنع بنات يضلهم بقلب الشارع؟ تزرع القنصل بأجندة غامضة بتهدف لعرقلة عمل القنصلية واتهمهم بالتمويل من قبل الجمعيات وتقاضي الفريش دولار. فريش دولار، فريش عم ينعطوا 10 15 20 دولار لابقائهم بالشارع. وبالوقت اللي ادعاءات النساء للCNN بتأكد تشجيع ممثل القنصلية النساء لممارسة الجنس لتأمين المبالغ الكبيرة اللي بتطلبها القنصلية مقابل تسفيرهم، برهن القنصل ازدراءه لرعايا واكتفى باتهامات ذكورية بحق العاملات. من غانا، في بنات من سيراليون، في شباب من السودان، في شباب من غير جنسيات، من الصومال، عم يعملوا بارتيات وعم يدعوا بعضهم على الواتساب. طعوا عاملين بارتي، نحن طعوا اتس فور فري، كل شيء مأمن. وأكد على عنصريته من خلال اتهامهم بالعمل الجنسي لمجرد كونهم كينيات. أنت بتأمني تجيبي تنقول 200-300 ألف بنت تكبيهم هيك بشوارع بيروت، كل وحدة على ذوقها فاتحة شغل على ذوقها، تروح من محل لمحل تشتغل بلبنان بوجود هالنازحين موجودين عنا، بوجود هالمشاكل اللي عنا إياها. ومع أنه لازم القنصلية تلعب دور حماية الرعايا، حمل القنصل العاملات مسؤولية العنف اللي بيتعرضوا له تحت نظام الكفالة بما فيه الخداع. البنت ليه مغفلة؟ البنت مغفلة لأنه جاي منا عارفة لوين جاي وعند مين جاي وشو بدها تقبض وكيف بدها تقبض. ببرر لصاحب العمل حرمانهم من أجورهم. هودي كلهم مبسوطين قاعدين عايشين عند الكفلة تبعهم مبسوطين كتير. تعي هربي، نحن بندبر لك شغلتي وبضي لك 200-300 دولار 400 دولار بالبلاك ماركت. عم بتحرض هيدي اللي كانت ملتمه ولابسه اشار مشان ما تبين. If you want me what I think, this girl she's getting paid from army. How much are they paying you? In a legal association, not to the consulate. What will it be? واعترافات خطيرة وواضحة بما يحصل على الأرض حصلنا عليها حصرياً من مساعد القنصل. أهلا وسهلا فيك. We are against bringing domestic workers to this country. وأنا بنفس الوقت مع سيستم الكفالة بس مع تطويره. We, the honorary consulate of Kenya, we are against the kafala system. القنصلية الكينية بلبنان قنصلية فخرية، فليش التمسك بالمنصب بالرغم من الاتهامات من 2020؟ تتقاضى أي بدل مادي من الدولة الكينية أو من أي منظمة موجودة بقلب كينيا، عم نحكي عن قنصلية كينيا أكيد. وليش التخوف من الإسقاط؟ اليوم الهدف هو واحد من اثنين، يا إما إسقاط القنصل سيد شالوحي طمعا بالمنصب. ومين بيحاسب بحال الاستقالة؟ أنا مني ناوي أبداً أبقى، شو بدي أبقى مشان باسبور ومشان نمرة سيارة حقت من ملايين؟ لشو بدي أبقى؟ وإذا القنصلية هدفها تسكت النساء لتحمي صورة لبنان وتبعدهم عن الجمعيات اللي بتدعمهم لتحمي حالها، مين بيحمي الجالية الكينية بلبنان؟